هيحصل ايه لو بلعت حبايه غله؟ في الاول خلينا نعرف ان حبوب الغله من اخطر انواع السموم، ونسبه الوفاه بسببها بتوصل ل 100%، وده بسبب الماده السامه اللي فيها وهي ألمونيوم فوسفايد. الحبوب دي اول ما بتنزل المعده بتتعرض للسوائل والاحماض اللي فيها، فتبدا الحبايه تتحول من الشكل الصلب لغاز قاتل اسمه غاز الفوسفين. غاز الفوسفين ده بقى حكايته حكايه. اول حاجه بيسبب الام شديده وغير محتمله في المعده والامعاء، وبيحصل بعدها ترجيع رهيب. بعد كده الغاز بيوصل للرئه، يعمل تهيج شديد جدا ويخليها تتملي ميه بدل ما تتملي هواء. ساعتها الاكسجين ما يقدرش يدخل للدم والجسم يتخنق ويموت، ويدخل في حاله اسمها الهيبوكسيا، يعني نقص حاد في الاكسجين، والشخص يحسه كانه بيغرق وهو صاحي. غير كده غاز الفوسفين بيروح على خلايا الميتوكوندريا، ودي تعتبر حرفيا زي محطات الطاقه في جسمنا، بتاخد الاكسجين وتحوله لطاقه نتحرك ونتنفس بيها. الفوسفين بقى بيوقف العمليه دي، فحرفيا كل اعضاء الجسم بتقف وبتموت. ومش بس كده، الفوسفين بيأثر على القلب بشكل مباشر، وبيسبب اضطرابات في ضرباته، وممكن يوصل لتوقف كامل لعضلة القلب. تخيل ان حباية صغيرة زي دي تعمل كل ده في الجسم في خلال دقايق، والمرعب اكتر انه ملهاش مصل، ولو المريض ما تلحقش في خلال دقايق للأسف بيموت. ما تنسوش الفولو وسلام.